السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشباب، لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا مزيان. دونك اليوم نشوفوا لا كوريكسيون ديال الكونترول الاول، هذا النموذج الثالث اللي كنصححو في القناة. دونك كما سبق معنا، اول حاجة كتبوا لو نو ديالنا يعني النسب، وهنا لو نو بما انه مطلوبش منا لو برينون كتبوا الاسم والنسب ديالنا هنا كامل. الرقم النيميرو يعني الرقم ديالك اللي كاينه في ديك اللائحة ديال الغياب. علاش الرقم مهم بزاف؟ باش الاستاذ يتاكد انه عطاك النقطه ديالك، وباش ما تضيعش لك النقطه ديالك في الكونترول. دونك كما كتشوفوا هذا ديال 2018 2019، نيفو دوزيام اني كوليج. الوقت 1 ساعه، يعني الفيزيكس تكون فيه ساعه واحده فقط. قبل ما نبداو ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الكل باش يوصلكم كل جديد يخص لي كونترول، وكذلك يخص الدروس ويخص التمارين ديال لونيفير وديال لي تنسيل. وما تنساوش كذلك انني غادي نخلي لكم في جدول الوصف لتحت الكونترول باش تخدموه مزيان، عاد من بعد الاشتغال عليه عاد تشوفوا لا كوريكسيون، ديك الساعه تقارنوا باش تستافدوا ان شاء الله اكثر. ونبداو على بركه الله. دونك ليكزارسيس الاول، répondre dans le rectangle par vrai ou par faux. Donc هنا لي ريكتانجل هما اللي خصنا نجاوبو فيهم اما بفغي او فو. Donc lors d'un changement d'état la masse diminue. Donc les changements d'état هي التغيرات ديال الحالة. قلنا ان la masse ne change pas lors d'un changement d'état. Donc هادي c'est faux. C'est clair? Un corps pur et un corps dont toutes les molécules sont identiques. احنا عندنا جوج انواع ديال الاجسام، عندنا كور بيور وعندنا كور كومبوزي، يعني عندنا جسم بسيط وجسم مركب. الجسم البسيط هو اللي تيكونوا لي موليكول ديالو ايدونتيك متشابهه، اذا هذا فغي. معنى متشابهه مثلا الا كان عندي واحد الجسم اللي هو مثلا لو الماء، كتكون فيه فقط لا موليكول ديال اش 2 وعندي منها واحد العدد كبير، دونك يكونوا لي موليكول ديك الساعه ايدونتيك، دونك هذا كنسميه كور بيور. ولكن اللي كان الماء ومعاه شي ماده واحده اخرى، عندهم معاه واحد الموليكول واحده اخرى، مثلا معاه لا موليكول ديال سي او 2 مع الديوكسيد دو كربون، اذا هذا الماء هذا يولوا فيه دو موليكول، دونك ما يبقاش كور بيور ويولي كومبوزي. تري بيان. ensuite un mélange est un corps dont toutes les molécules sont identiques. Un mélange دابا لاحظوا معايا عطانا ميلونج، قال لك بحالو بحال كور بير، دونك خطا لان الميلونج كيكون مكون من واحد لي موليكول ديفيرون، دونك سي فو. دونك هذا هو الفرق ما بين ميلونج وبين كور كومبوزي، ان الميلونج كيكونوا فيه دي موليكول ديفيرون، متيكونوش ايدونتيك متشابهه، اذا خصهم يكونوا واحد الجزيئات مختلفه. l'air est un mélange. واش الهواء هو واحد الخليط؟ دونك شفنا ان الهواء كيتكون من عده غازات، من بين الغازات اللي كيتكون منها O2 N2 و CO2 والبخار ديال الماء اللي هو H2O و دوطخ. دونك الهواء كيتكون من عده غازات، اذا هو قال لك ان الهواء صحيح تتكون من عده غازات، دونك سي فري. Très bien. Dans l'air, le gaz majoritaire présent est le dioxygène. يعني في الهواء الغاز الموجود بكثرة هو لو ديوكسيجين. واش متفقين؟ دونك حنا ديجا قرينا في الدرس ان الهواء كيتكون من جوج لي كونستيسيون ماجوريتير، يعني كتكون من جوج مكونات موجودة بكثرة في الهواء، اللي هي لو ديوكسيجين اي لو ديازوت. لكن شفنا ان النسبة ديال الديوكسيجين فقط 20%، بينما النسبة ديال الديازوت هي 80%. وهنا السؤال تيقول لنا ان اللي موجود بزاف في الهواء هو لو ديوكسيجين، اذا الخطأ هو الديازوت هو اللي النسبة ديالو كبيرة 80%، دونك سي فو. Ensuite, plus on monte en altitude plus il y a d'air. يعني
من حدنا حنا مثلا حنا في الطبقة الأولى، من حدنا حنا كنطلع في الفوق غادي نتجه للطبقة الثانية والطبقة الثالثة الطبقة الرابعة، ونسبة الهواء كتزاد. دونك متفقين؟ نو، دونك سي فو، لأن من حدنا حنا كنطلعو في الالتيتود ونسبة الهواء تتنقص. تخي بيان. علما أن الهواء 90% ديالو كاينة في الطبقة الأولى، دونك 90% ديال الهواء كاينة في الطبقة الأولى، بينما كتبقى 10% في الطبقة الثانية. L'exercice 2, dans les phrases, c'est du saut barré. Donc, هنا غنشطبو le mot ou la formule en gras qui ne convient pas. يعني الكلمة الخاطئة اللي ما كتناسبش مع الجملة خصنا نشطبو عليها. en gras يعني اللي مكتوبة بهذا الأسود الواضح. Le dioxygène est un atome. Une molécule. Le dioxygène دي كتعني جوج، يعني هادي جوج ديال الأكسجين معروف هو O2. دونك هادي واش أتوم؟ لا، دونك غنباغيو هاد ان اتوم باش نخليه اون موليكول. l'hydrogène est un atome. l'hydrogène H, donc c'est un atome. إذا نحيدو molécule. le modèle de l'atome de carbone est la lettre C. le modèle دابا قال لي هنا le modèle، ملي كنهضر على le modèle كنهضر على النموذج، على التمثيل. واش كنمثلوها بالسي؟ السي راه لو سامبول ديالها ماشي لو موديل. اون سفير روج، دونك حنا كنهضروا على لو كربون ماشي سفير روج وانما اون سفير نوار. دونك هذا خاطئ وهذا خاطئ. ردوا البال، تسمع الكربون تقول لا لتر سي، لا مابقاش تقول لو سامبول، قالك لو موديل، لاننا عندنا الموديل وعندنا السامبول. لا موليكول دو ميثان بوسيد، لا موليكول ديال الميثان خصكم تكونوا حافظينها، هي سي 4 اش H10. C4 يعني شحال من الكربون عندها 4. دونك لا موليكول دو ميثان بوسيد 1 ولا 0 ولا 4 ولا 5 اتوم ديدروجين. دونك عفوا استسمح، هذا راه البيطان ماشي الميثان. دونك الميثان هو CH4. الميثان لا موليكول ديال الميثان هي CH4. دونك شحال عندها من اتوم ديال الهيدروجين؟ عندها 4. دونك لا بون ريبونس هو هذا. دونك هادو غنباريو عليهم. ensuite choisis l'écriture. دابا هنا غيروا الصيغه من بين هذا السؤال وهذا السؤال. هنا قال لي باري الخاطئه، وهنا قال لي شوازي ليكريتور، يعني انا اختاروا ليكريتور المناسبه. 3 اتوم دو كربون، 3 ذرات ديال الكربون، واش غنكتبوهم سي وندير تحت منها من بعد منها 3، ولا غنكتبو سي 3 تحت 3، ولا غنكتبو 3 سي. دونك بما ان 3 الكربون الكتابه الصحيحه هي هذه. واضح؟ علاش؟ لان ميمكنش ندير السي عاد 3 بعد منها كما شفنا، وهذه راه كتعني موليكول. هذه السي 3 كتعني لا موليكول ديال الكربون فيها 3 لي زاتوم. هو ما قالش لينا موليكول، قال لينا اتوم. 2 موليكول. دونك ديما ملي نسمع 3 اتوم ولا 2 اتوم ولا 2 موليكول خصني نكتب العدد هو الاول، عاد نكتب من بعد منه لو سامبل. 2 موليكول دو ميثان. حنا قلنا الميثان هو هذه لا فورمول شيميك ديالو. بما انه قال لي 2 موليكول دونك هذه خاطئه. 2 موليكول هي هذه ممكن تكون صحيحه وهذه خاطئه. علاش؟ لان قال لي 2 موليكول، دونك ديك 2 خصها تكون قبل لا موليكول، دونك هذه خاطئه وهذه صحيحه. لكن هذا الرمز الكتابه راه هي خاطئه شيئا ما، لانها خصها تكون هكا 2 سي اش 4 لتحت، 4 لتحت ديال اش. صافي هكا خصها تكون مكتوبه. نورمالمون هنا متكتباش مع الوورد، دونك ماشي مشكل. لا فورمول دون موليكول دو، يعني الصيغه ديال جزيئة الماء، واش هي H2O ولا H2 الفوق O ولا H2 الوسط ولا HO2 ولا 2HO ولا H ولا 2HO. دونك شنو هو الاختيار الصحيح؟ حنا لا فورمول ديال الماء راه خصها تولي عندنا بحال الماء كنستعملو بزاف، دونك خصنا ضروري نكونو عارف لا فورمول الشيميك ديالو هي H2O. H2O H وجو يعني H فيها جوج و O. إذا الكتابة الصحيحة هي الأولى، هي هذه. Voilà. L'exercice 3. On veut mesurer la masse d'un litre d'air. يعني بغينا نحسبوا لا ماس الكتلة ديال 1 لتر من الهواء. Pour cela on dégonfle، يعني نخويو واحد الكرة نخويو منها
الهواء اون ديغونفلي ان بالون دو باسكيت. عندنا واحد البالون ديال الباسكيت اللي هي هادي، أولا نحيدو منها 3 لتر ديال ليغ باغ ديبلاسمون دو. يعني هاد العملية كنسميوهم، يعني يبقى ينزل الماء من هنا ويطلع الهواء في المكان ديالو، كتسمى ديبلاسمون دو. دونك شحال نحيدو من هاد الكرة ديال الباسكيت؟ غنحيدو منها 3 لتر. هاي سي كلير. سوا ام ان، قالك تكون ام ان هي لا ماس دو بالون دو باسكيت افون دو dégonflage et M2 la masse de même ballon après dégonflage. دابا يعطيونا هو واحد لاماس، قالك لا ماس ام ان راه كنا عبار ما حنا هاد الكره قبل ما نحيدو منها 3 لتر، وهاد لا ماس دو ام 2 هي من بعد ما حيدنا منها 3 لتر. اولا كالكولي لا ماس ديال 1 لتر داير ساشون كو ام ايت ايكال، دونك عطانا ام ان قبل ما نحيدو منها 3 لتر، و ام 2 من بعد ما حيدنا منها 3 لتر. اذا اول حاجه حنا حيدنا منها 3 لتر، دونك خصنا نحسبو لا ماس ديال 3 لتر. دونك لا ماس ديال 3 لتر شنو غتساوي؟ غتساوي لا ماس الاولى اللي هي 650 ونقصو منها 646.28. ناخدو الآلة الحاسبة اللي خصها ضروري تكون معاكم في الامتحان. إذا 650 ناقص 646.28، النتيجة هي 3.72. إذا هذه شنو هي؟ هذه يا سيدي هي لا ماس ديال 3 لتر من الهواء. لا ماس ديال 3 لتر من الهواء هي 3.72. شنو؟ دونك هادي بالغرام وهادي بالغرام، دونك غرام. واضح؟ إذا هذه نتيجة مهمة مزيان، مهمة بزاف. إذا لقينا لا ماس ديال 3 لتر، ولكن هو طلب مني لا ماس ديال واحد لتر. إذا الطريقة سهلة جدا. إذا غنشد هاد القيمة ونقسمها على 3. دونك لا ماس ديال 1 لتر هتساوي ام ديال 3 لتر، تساوي ام ديال 3 ام ديال 1 لتر تساوي ام ديال 3 لتر مقسومة على 3. إذا هي 3.72 مقسومة على 3. مفهوم؟ نتمنى تكون مفهوم. اللي مفهمش يسول في لي كومونتير. دونك 3.72 مقسومة على 3، إذا هي 1.24 كما تشوفوا هنا، هي 1.24. إذا النتيجة هي 1.24 لونيتي غرام. دونك ام ديال 1 لتر كتساوي 1.24 غرام. واضح؟ إذا هذه هي النتيجة، ونأطرو النتيجة ديالنا. تبارك الله عليكم. Ensuite, dans quelles conditions trouve-t-on que la masse d'un litre d'air est égale exactement 1,3؟ احنا دابا في الدرس قرينا ان لا ماس ديال 1 لتر هي 1.3 غرام، لكن كاينه بعض المقررات ولا بعض الاسئله اللي غيعطيوها لكم هي 1.2 غرام. لكن حنا دابا نمشيو مع هاد ليكزارسيس. في هاد ليكزارسيس قال لنا ان لا ماس اكزاكت ديال 1 لتر هي 1.3 غرام. مفهوم؟ اذا حنا شحال لقينا 1.24. اذا هنا تغيرات شي حوايج. شنو هما اللي تغيرت لا طومبيراتور، تغير لا بريسيون. اذا شحال خص تكون لا طومبيراتور، شحال خص يكون لا بريسيون باش نلقاو لا ماس ديال 1 لتر هي 1.3 غرام. دونك لا طومبيراتور خصها تكون انفيرون 25 دوغري سيلسيوس، و لا بريسيون خصو يكون انفيرون ديال 1013 هكتو باسكال. دونك هادو هما اللي كيتسموا لي كونديسيون usuelles. صافي، très bien. L'exercice 4. L'aspirine est une molécule de formule chimique. L'aspirine عندها هاد لا فورمول شيميك، لكن نكتبوها exact هي 9H8O4. ياك هادي هي لا فورمول ديالها. هنا الاعداد غير طالع الفوق بالخطا لان الوورد ما كيبغيش يكتبهم لتحت. صافي. Donnez le nombre et le nom de différents atomes constituant ou la contenus dans cette molécule. يعني اول حاجه قال لك اعطي العدد
والاسم ديال لي زاتوم اللي كاين هنا سهله. دونك حنا واخا عندنا 3 لين، نديرو في لا لين الاولى لاطوم الاولى شكون هي الكربون معروفه. دونك شحال كاينه ديال الكربون؟ 9 اتوم. ندوزو لاطوم الثانيه شكون هي ديال الهيدروجين. شحال عندنا من اتوم ديال الهيدروجين؟ 8 اتوم. اكسجين شحال عندنا من اتوم ديال الاكسجين؟ عندنا 4 اتوم. دونك كما كتشوفو سي طري سامبل. فوالا وكنكونو سالينا الكونترول وبالتوفيق الجميع. وباش منساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وتفعيل الزر اللي هو الجرس. وبالتوفيق الجميع.